لا بقول لك يا ماما، انا دماغي مصدعه قوي، معكش اي برشام صداع؟ لو ان الشنطه اللي جنبك دي، ده انا معايا حته برشام هقومك رهوان. انا شنطه، الشنطه دي اهي خدي. يا نهار اسود، ده ايه ده كل ده؟ يا لهوي. خلي دي هنا اهو. ايه ده سبرتايه؟ انا ما اعرفش اشرب قهوه من غيرها. دول بقى كيسين ملح، خليهم برضو على جنب. ده بقى ملمع خشب، دي بقى يوم الجمعه عشان لما نقوم نبخر. بنت ياسمين صاحبتي في الشغل خلفت، وده بقى السبوع بتاعها. لمبه، باكو مناديل، دي ازاز زيت زيتون انا قافلاها عشان لونها. يا نهار اسود. ده بقى مرهم الالتهابات. دي بقى فوزه، مقبض حنفيه شفاف من المستورد. ده الشحن بتاعي، خليه برضو هنا. ما شاء الله اللهم بارك، هي شايله كل ده؟ ايه ده؟ هو ايه اللي جابه هنا ده؟ ده انا قلب الدنيا على المقشره دي والنبي. مشبك لقيته وانا ماشيه في الشارع، قلت اسيبه، رحت واخداه. دي بيبي ليس عشان شعر، لسه جايباها. ده بقى كنت بصلحه. كنت عازمهم في الشغل على محشي. محشي؟ دي بقى عشان الكلاب بتضايقني وانا ماشيه. وصلت للكلاب؟ اهو لقيت لك البرشام. طب الحمد لله والله، يعني طمنتيني وريحتيني والله. طب معلش بس يعني، ما هو البرشام ده بتاع ايه اصلا؟ ده بقى للشلل والكساح والانهيار العصبي والتسلخات والامراض العقليه. بيعالج كل. لا انا خفيت، انا الحمد لله، انا تمام، انا كده اهو. انا كل اللي هعمله هي كوبايه شاي والموضوع هيبقى تمام. السلام عليكم.